السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في قناتي فضاء صفاء. ان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال، ان شاء الله بصحه جيده. كديرين مع هذا الجو؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي يعطينا شي شتيوه وترحمنا وتحيد علينا هاد الامراض. مع هاد الجو تيكثر هاد الترويحه وهاد الشي تيكثر، ونتمنى ان شاء الله يا ربي ترحمنا بشي شتيوه. بما ان هاد الجو هكايا جيت نشارك معكم واحد الوصفه غنديرها لولدي ان شاء الله. مع هاد الجو مخربق تروح ليا، جيت نقدم لكم هاد الوصفه نشاركها معكم. غادي نديرها نيت لولدي. فكنحتاج هنايا 3 ديال الفصوص ديال الثوم اللي سلقتهم من قبل، 2 معالق ديال زيت الزيتون، و2 معالق ديال العسل. هنايا ها هي الثوم من بعد ما معستها بالفرشيطه. هاي انت كما كتشوفوا ضيتها هكا، طلقتها مزيان مزيان في الفرشيطه حتى تتولي هكا. من بعد ما سلقتها 10 دقائق وهي على نار مهيله في البوطه 3 الفصوص اللي درت. صافي انا درت هاد الوصفه على ولدي، درت هاد المقادير اللي كنحتاج. اما الا بغيتو نتوما ديروها هكايا البنادم بحال هكا لينا حنايا كبارين كنضاعفوا المقادير وصافي. صافي هنايا ضفت الزيت على الثومه اللي معست، 2 معالق ديال الزيت كبار، 2 معالق كبار، و2 معالق كبار ديال العسل الحر. صافي هنا ضفتهم هاد المكونات بالثلاثه. هانتوما هما خلطتهم مزيان. راه في الاول كيكونوا ما مخلطينش، كيكون معزول شي على شي. واخا تخلط كتضيفوا المكونات بالثلاثه راه ما تيبقاوش حتى تخلطوهم هكا بالمعلقه عاد تيتجانسوا كاملين. صافي كتبقاو تاخذوا معلقه صغيره تعطيوها لهم قبل ما ينعسوا في الليل، ومعلقه على الريق في الصباح. الشي اللي كاين. وبالشفاء ان شاء الله. يلا خليت لكم الراحه والهنا، وحتى الفيديو اخر ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم بزاف. السلام عليكم.